صلى الله عليه وسلم. ربنا يبارك لك يا سيدنا الشيخ حجاج. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت افتح عليك يابا، الله يصلح حالك. فتح الله لك فتوح العارفين بالله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. كان لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها الله ذنبك مغفور. اشكر الله. لا إله إلا الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو
الله يفتح عليك، عايزين نسمعها تاني. يا سيدنا النبي سيب الفجر بالمدد، خلي بالك. الله يفتح عليك. كمان يا حبيبي كمان. يا عم الشيخ حجاج احنا بنتكلم بطل مصر، بطل مصر في التلاوه. قول يا عتا. قول يا عتا. صلوا على حبيب النبي. عليك يا حبيبي. يا علم الله يصلح حالك يا صلاح. الصلاة على النبي. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما كذبش يا حبيب الله الطبيب القلوب، ما كذبش. نعم نعم. ربنا يبارك فيكم. الله قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى عليك يا مولانا. ايوه كده يا عم الشيخ حجاج. عليك يا عم الشيخ حجاج. عليك يا شعار. نعم. شفتك لحد ما تمام. مش بسم الله الرحمن. نار يا باشا، نار يا باشا. رئيس الوزراء فين؟ هو فين؟ راح فين؟ النهارده؟ أبا حبيبك هيحلو عشان انت موجود. قول يا رب. ونعم بالله. ربنا يمدك بمدد. بسم الله
الله يا أولانا يا حضرة النعمة تحرمنا الليلة يا شيخ حجاج كده ولا ايه؟ انا مفترض قول يا عتو هو يا عتو يا عتو الناس الليلة يا حبيبي الجمال ده يا عم ايه يا شيخ حجاج الجمال ده ايه ده الله يا عتا الله حجاج ايه ده حياتي النبي ربنا تسمعك عليه وعلى بينا الدنيا كلها بتسمعك يا شيخ حجاج دخلوا شورى بعدين يا زكريا استحملني لله عشان خاطر سيدنا رسول الله وعلشان خاطر روح عم الشيخ الله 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 يرضى عليك الله يرضى عليك نور شغل عالمي ونعم التصوير ربنا بيسمعك ايه ده ربنا بيسمعك والله ربنا يديك الصحة ربنا يديك الصحة والقوية ربنا يقول ولاد الله الله اهلا حودة عامل ايه؟ شلون طيب؟ نور والله الحمد لله على السلامة
أعزائي فقيدة عائلات الحيح وعائلات الضماطي قرية مني الطوخ مركز السلطة محافظة الغربية، مع تحياتي أحمد شوارة.